لا لا كذب، ما اريد هاي التجارب، عوزنا مكافش احنا. احنا في زمن الوحوش، الناس ما بيرحموش، احنا في زمن. ورا 2003 الى 2010 وخاصة ورا الانتخابات البرلمانية الأخيرة كنا متفائلين يا أخي، قلنا منا ورايح راح يحلون الخلافات مالتهم بالتفاهم السلمي. أنا أشرفك زين؟ لا تطلع برا، اطلع برا. يوه. Fight. Finish him. ويا سبحان الله، اكو قسم من السياسيين من يصير عركة يتحول من برلماني الى Stand by cue. هاي راح ادزها ان شاء الله. عين الشرقية. شكرا اخويا، وصلت بكل امانه. يا طباب الخير انت. المشكلة انه بعض السياسيين العراقيين وين ما يروحون باي بقعة من بقاع العالم يسوون مشاكل. يسقط الجهل ويسقط ويسقط ويسقط. يروح لك فدوى اللي زعلك، والله ما عاش اللي زعلك. يروح. فاحنا ارتئينا، انتبهوا الى مصطلح ارتئينا، احنا ارتئينا ان نسوي مسابقة لافضل 5 عركات برلمانية بالعالم، وخلي نشوف من الفائز. لحظة لحظة، لمدة ساعة ترفع الجلسة ليوم غد الساعة 10. فزنا، أخذنا البطولة، اخذنا البطولة، يا بطولة. اكثر البرلمانات عركاتا بالعالم. دطير عبالي جايب شيء جديد. بس ترى العركات والمشاكل والمضارب والبوكسات ترى موضوع طبيعي جدا. مسألة التشابك في الأيدي أو تصاعد الحديث بين النواب هو يجري في كل برلمانات العالم. بهاي الأزمة الأخيرة صارت وايد عركات، قمنا بعد ما نلحق، كل ما يجتمعون يتعاركون. بسبب نشوب مشادة كلامية واشتباكات بالأيدي بين النائب عن دولة القانون علي شلاه. ودفعت في من دفع ووصلني الدفع في الأخير. وقف وقف، أنت كنت بالأخير وجتك دفعة، لعد بالبداية ايش صاير؟ معركة البسوس؟ هو اكو مجموعة مال برلمانيين يمكن مال برلمان. المشاكل العركات البرلمانية ما انحصرت فقط في الرجال، حتى الجنس اللطيف يتعاركون. حصل خلاف ومنعني من الكلام، نواب يسمح لهم بالكلام وآخرين لا يسمح لهم. المنع من الكلام بقية الجلسة. ما خليني احكي، ما خليني احكي، اريد احكي، اريد احكي. صار لي شهرين بس. بهاي العركة الأخيرة طلعت نائبة متعاركة ويا نائبة. النائبة الأولى المتعاركة ويا النائبة الثانية رئيسة لجنة شؤون الأعضاء، يعني المراقبة اللي تسجل غياب. أولا أنا لا أعلم أن لدينا في مجلس النواب نائبة اسمها وصال سليم. وكونها لا تعرفني فهي مشكلتها، وليس ذنبي إن أنفها المتعالي لا يسمح لها إلا أن ترى نفسها. لعد منو متعارك ويا منو؟ أساس الأزمة والمشاكل والعركات كلها. والله أنا رأيت الصورة وهي صورة جميلة، ولكن الصوت لم أسمعه. كلنا جميلون ورائعون بالصور، كلنا طبعا جميلون ورائعون. فوتوشوب، فوتوشوب سيادة النائبة أكيد نطلع جميلون ورائعون، بس ما يخالف، مو إشكال، بس أهم شيء ما تدخل بيها شغلات خارجة عن القانون. قالت بأني أنسف البرلمان ولا أعتذر. لقد قالت السيد النجيفي سأنسف البرلمان ولن أعتذر. بوم. يعني طبعا اكو قسم من البرلمانيين كل ما تصير عركة بين برلمانيين هم تلقاهم قاعدين لي قدام وحاطين على وضع الضحك، بس يضحك. من اعتقد راح تصير عركات بعد بالبرلمان، لان ها هي تعاركوا هواية. الو، شلون اليوم؟ شو وقت؟ بالكافتيريا؟ قبل الكافتيريا؟ بالحذاء؟ يعني طجن؟ ايش قد تلبس هي؟ يأذي؟ اوبا ليفا style. ليفا style، هوب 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 هوبا، ليفا style، ليفا style، هوبا، ليفا style.